جبت لكم gommage مبيض في نفس الوقت. عندي هنا جوج معالق صغار ديال سنيده وجوج معالق صغار ديال القهوة، وعندي معلقه ديال النشا وراس معلقه ديال الكركدي، معلقه ديال النشا. شوفوها مزيان باش نوريها لكم. والخميره ديال الحلويات معلقه صغيرة. ومن بعد غادي نجمع داكشي كامل بدانون مسوس. صدقوني البنات، صدقوني واعرة هاد المقشر واعر. انا بعدا صدمني والله. ايبان لك يديا كلهم عامرين بالقميش، راه عندي القطة ديالي كتشبع فيا غير قميش، والله يديا خسراتهم ليا. اللي شافني صحاب لي كنضرب في يديا ولا شي حاجة. المهم كتخلطوا داكشي مزيان حتى المكونات كيدخلوا في بعضياتهم، ولكن راه وصفه top ديال ال top. بارك علينا اختي من الشقة وتماره، والله الا النهار كامل وانا في الكوزينة الشقة، ها الصابون، واش حنا ما نتهلاوش في راسنا شي شوية، والماعن والبرد عباد الله والشتا الحمد لله. قلنا اجي نتهلاو في راسنا شوية حتى حنا نديرو شي ماسك ليدينا ورجلينا. انا راه درتو حتى لرجليا، ودابا دايرة ليهم ميكو مخليتهم تيعرقوا مزيان على خاطرهم. المهم هاد ال gommage صدقوني راه واعر، غادي يولي معتمد عندكم. حتى الا بغيتو تمشيو للحمام مثلا غادي ديروا كمية كبيرة وتديوها ديروها للجسم ديالكم كامل، تخليوه 10 دقائق ومن بعد تبداو ديروا في ال gommage، راه عرفتي غادي تصدموا من النتيجة والله الا. ومن بعد دهنوا نتوما الجسم ديالكم بالزيت ديالكم، من بعد ما تساليو الحمام ديالكم وتنشفوا المسائل وكذا، انتوما القوام ديالو كي كيولي بحال هكا، خلطتو مزيان. ودابا غادي نطبقوا على يديا ونبقى ندير به gommage تقريبا ديك 2 دقائق، ندير به gommage ومن بعد نخليه حتى ينشف. تقدري تخليه حتى اكثر، ما عندك حتى مشكل، تخليه حتى ينشف ومن بعد عاوتاني تبقاي تقومي فيه، تخليه 10 دقائق ينشف وتبقاي تقومي تقومي تقومي، ومن بعد غسلي يديك وغادا تصدمي من النتيجة. وإلا ما تصدمتيش من النتيجة من اول مرة، اجي عندي وقولي لي انت كاذبة انت كاذبة، ونوض بركة من الشقة والنقا. تهلاي في راسك، والله الا ما تهليتي في راسك لا تهلا فيك شي واحد. المهم نخليكم مع الفيديو ونوضي دابا طبقية بلا ما تبقاي تضيعي الوقت، باركه من العجز، حيدي منك العجز شي شوية. تسني شي واحد يقول لك انا وضيح فلانه انا ندير لك داك الماسك، والله لا شفتي عند شي واحد. نوضي جمعي راسك توقدي شوية وتهلاي لي فراسك باش تبقاي ديما صغيرة، راه بوركابي يبقى ديما صغير وانت تشرفي دغيا الهبيله. نوضي تقعدي. سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ شوفوا جربوا هاد ال gommage، واعر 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 والله حتى واعر. عرفتوا النتيجة؟ انا بعدا بهراتني، بغيتكم تشوفوها مباشرة، غير شوفوا الفرق بين وجهي وبين يديا، غير التليفون ما كيبينش الصراحة. شوفوا الفرق، شوف جربوها دابا دابا دابا، ديروها واعرة واعرة واعرة. ديروا حتى رجليكم فاش تمشيو للحمام، خليوها 10 دقائق، هذا من بعد ديروا gommage في الاول ومن بعد خليوها 10 دقائق وعاوتاني بقاو تقوموه. وإلا درتوها رجليكم ديروا ميكا، عرفتي راه واعرة. انا بعدا حمقاتني. ما تنساونيش بال like والاشتراك. bye bye.